سلام لي قال لاباس عليكم. اليوم كما قلنا لا ديرنيير فوا اللي هضرت في الفيديو قلت لكم غادي نحاول ندير لكم نهضر على لي تشالنج وكيفاش يمكن لينا نجمعوا اكبر قدر ممكن ديال المال عن طريقه نتحداو ريوسنا. نحاولوا دائما نتحداو ريوسنا شوي بشوي، ما نبداوش دقه واحده حيت ما غاديش نقداو عليها، غتجينا شويه واعره. هاد المره انا نورمالمون كل عام تنحاول ندير ليها دي بوتي تشالنج. هاد العام هذا جا الكوفيد نتاع 2020 صراحه ولا ما درتش فيه بزاف ديال لي تشالنج، حتى الاخر ديال العام عاد بديت والحمد لله وصلت على الاقل 90%. ملي تنقول 90% دايره واحد السكيل باش كنعرف نحسب شحال هو البورسونتاج اللي وصلت فيه. 90% ديال لي تشالنج ديال سورتو التشالنج الكبير جبت فيه 90%، فالاخرين جبتهم كاملهم. هاد العام هذا نتاع 2021 ما بغيتش نعاود ندير الخطا نتاع 2020 وندير ونخلي راسي نسى حتى الاخر ديال العام. الوغ غادي نبدا من الاول وغادي نحاول ندير حوايج اللي نقد عليهم، ودائما نحاولوا نزيروا غادي نزيروا واحد شويه، ولكن نحاولوا نزيروا راسنا باش ما نبدلوش بزاف. حيت الا رديتوا البال بان الا مشينا حتى حطينا يدينا في جيبنا بلا حساب ما غاديش يبقاو لينا الفلوس. اجوردي اليوم غادي نوريكم كيفاش انا كندير واحد دوكيومون تنهضر فيه، كنحاول نتحدى فيه راسي، تنقول كل شهر شنو غادي ندير، حيت كنبلاني ان شاء الله للعام. حنا ما دايما الله ما عرفناش، ولكن نيفر مايند، من الاحسن دائما بنادم يكون عارف شنو غادي يدير في الشهر ديالو. اليوم غادي نوريكم شنو هما لي ديتاي او بلوتو شنو هما لي جولز اللي دايره العام تاع 2021. شوفهم مجموعين وهما كنهضر فيهم على دي كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا. انا عندي دو جو، عندي واحد لو مونطون اللي كنبغي نجمعو ولكن كنقسمو على جوج حيت ثقيل بزاف باش نجمعو دقه واحده. هانتوما هذا هو اللي عندي حتى ديسمبر 2021. نوفمبر و ديسمبر ديال هذا العام حسبتهم على العام الجاي. ولا جينا نشوفو عندي لا بروميير لين هي عندي سيفين، يعني داكشي اللي غادي نجمع، اللي خصني نحاول كل شهر خصني نحاول نجمع منه واحد شويه. انا هاد لين ما غاديش نبدا فيها في شهر جونفي، حيت عندي واحد الحاجه واحد الموعد مهم في اوت خصني نجمع ليه من دروك. يعني جونفي هاد لين هادي ما غاديش نهتم بها دروك، غادا نهتم بها فقط في شهر اوت اللي غادي نبدا. اذا رديتو معايا شهر اوت غادي نبدا هذيك الساعه ب 3000 درهم للشهر، 3000 درهم لهاد الشهر حتى ديسمبر. وديك الساعه غادي توصل عندي ديك 24000 درهم جمعتها في الاخر ديال العام، هي في المده نتاع 5 شهور. الا رديتو معايا 5 شهور هذه هي اللي يمكن لي ندير بالنسبه لهاد الموا، بالنسبه لهاد لين ديال السيفن بالضبط تاع الادخار. ابخي عندي واحد كما قلت لك موعد مهم ديال على قبل الدار، خصني نجمع واحد المونطون نتاع 18000 درهم خصها تكون عندي في الشهر نتاع اوت، خصها تكون عندي كامله مكموله. ولكن حيت انا دايره مع راسي واحد تشالنج، بغيت نحاول ندير داك الشهر بدون بلا ما نصرف فيه حتى شي حاجه. غادي نحاول، ماشي غنقول لكم بانني غادي نحط فيه فلوسي 100%، غادي نحط فيه فلوسي ب 85% فقط، حيت ما يمكنش نقتل راسي. الا رديتو البال بالنسبه غادي نبدا في هذا الشهر ان شاء الله نتاع جونفي كيدخل، غادي نحاول نبدا ب 4000 درهم. حنت عندي شي حوايج عطا الله ما يدار عندي بالنسبه لهاد لو موا. غادي نحط 4000 درهم، ما غاديش نحط 5000 درهم. الشهر نتاع فيفري غادي ندير النص يعني 3000. الشهر نتاع مارس غادي ندير 5000. الشهر نتاع افريل 3000. مي
سي لا ميم شوز سا سوغا 5000. جون يعني موا جوان ما غادي ندير فيه حتى حاجه، كنحاول نقول مع راسي بيتيت نخليه ليبر باش نستراح، ويمكن تكون عندي فيه عطله اللي نمشي ندور فيها، يعني الفلوس ديالو في نوبت ما نجمعهم نحاول نمشي ندير بهم شي خريجه، شي دوره في شي فواياج. و فان دو كونت اون لو ميريت بالنسبه هاد عامين، بالنسبه لهاد العام اللي داز نتاع 2020 وخا مازال ما داز ميم بون 2020 و 2021 راه تيبان ليا البلان بانه غادي يبقى بحال هكا، يعني on va faire toujours attention à كوفيد والحاله اللي جايه دابا. ابخي موا جويي غادي نكمل فيه، غيكون الشهر الاخراني، والشهر اوت غنكون وصلت 25000 يعني 25000 درهم. انا نورمالمون انا الهدف ديالي هو نوصل 18000، واللي شايت مزيان ديك الساعه غادي نزيدو مع هاد لا بروميير لين نتاع السيفين. المهم بالنسبه ليا ضروري تكون عندي 18000 بالنسبه للشهر نتاع اوت. اي بيان سور احسن حاجه درتها في العالم هي بلوكيت القرض، ابلاي تريبيت صافي. ابخي عندي ستوك، ابخي غادي نحاول نشرح لكم هاد ستوك، ولكن اشنو كندير انا وليت درت واحد القضيه اللي نفعتني بزاف، بانني ما باقيش غنبدا نتغدى في الشهر. باش كنقول مقديه تنهضر لكم هذا على الهري، تنهضر لكم على شحال من حاجه. انا غنبدا تندير المقديه ديالتي على 5 شهور، وابخي غادي نطور نبدا نديرها على اكثر، ولكن بور لو مومون كنبدا ندير على 5 شهور. ديجا انا الموج بديت في ديسمبر، تقديت ليا لديسمبر جانفي فيفري و مارس و افريل 1 2 3 4 5 يعني 5 شهور. في الاخر ديال افريل بدايه ديال ماي خصني نمشي نتقدى تاني ديك الساعه ستوك نتاع 5 شهور الجايه، وهكذاك. هاد ستوك هذا بالنسبه غنبدا في جانفي، غنبدا تنخبي واحد لو بوتي بورسونتاج كل مره، كنبدا نحط شويه د الفلوس. جانفي بما انني قلت بغيت ندير بدون بلا ما نصرف حتى شي حاجه، يعني ما غاديش نهز واحد 100 درهم، غادي ندير شي 50 درهم. فيفري غادي نحاول ندير 100 درهم، مارس 50 درهم، افريل واحد 100 درهم اللي غتعطيني ديك الساعه 300 درهم. 300 درهم نورمالمون هي اللي خصها تكون عندي حيت بغيت نمشي نتغدى، ولكن 300 درهم بالنسبه لهري ما غاديش تقدني. الو غادي نزيدها مع حوايج اخرين انا كنجمع فيهم. رمضان والعيد الكبير انا كنجمع لهم فلوس ديالهم 100 درهم ولا 50 درهم الشهر، على اساس يوصل رمضان يلقى عندي واحد شويه الفلوس، اما نمشي نشري به حوايج ولا ندير به شي حاجه. وانا ما هامنيش نشري به حوايج، انا هامني صراحه الله يعاونني في ستوك هو والعيد الاضحى. الا جيت تشوفوا عندي 100 درهم تقريبا. في جانفي غنبدا ب 50 درهم، فيفري 100 درهم، 50 درهم، 100 درهم يعني غتوصل عندي 500 درهم. حيت انا ديجا رمضان بادي عليه في نوفمبر وديسمبر، والعيد الاضحى حتى هو بادي عليه من نوفمبر، يعني غتكون عندي 500 درهم لكل واحد فيهم، يعني 1000 اللي غتكون عندي بالنسبه لرمضان والعيد الاضحى مجموعين. عاد ستوك اللي عندي فيه 300 درهم يعني 1300 درهم، يعني ب 1300 درهم راه يمكن لي نشري ستوك كامل مكمول نتاع 5 شهور. عاد ابخي عندي كلاوت شي حوايج، شي حاجه الحوايج بالنسبه لينا، يعني نجمعوا لينا واحد شويه الفليسات في نوبت. بور لو مومون انا دايره مع راسي بانني ما بغيتش نتقدى شي حاجه حيت ما عرفناش اش غادي يوقع في هذا العام. لهذا بنادم ما يخسرش فلوسو غير هكا باش يتقدى ويكون مستهلك ديال المعقول. فهاد الوقيته اللي خصنا نجمعوا فيها فلوسنا حيت ما عرفناش اش غادي يوقع. اللي عنده شي صالير يحاول يحافظ عليه، ما تعرفوش شنو غادي يوقع من بعد. اون سي با واش اون فا بيردر نوتر جوب طرافاي الله يستر، ولا توقع شي حاجه لا مالادي ولا هذا. لهذا حاولوا تجمعوا لكم فلوس حتى الاخر العام الجاي
وديك الساعه شوف شنو كاين. المهم انا غادي ندير الشهر غادي نجمع 200 درهم، شهر لا 200 درهم، شهر لا وانسي دو سويت. هذا هو التشالنج بالنسبه للحوايج، باش هكذا في ديسمبر في الاخر ديسمبر تكون عندي واحد 1400. بالنسبه دايره معايا واحد دو تشالنج دايرهم مع شي ناس اخرين حتى هما، هي 2 دراهم النهار ودرهم للنهار. 2 دراهم النهار ودرهم النهار، يعني 2 دراهم غتعطيني 60 درهم النهار، ودرهم غتعطيني 30 درهم. انا غادي نحسب بها على بان الشهر فيه 30 يوم ماشي 31. ولا مشيت غادا بهكا حتى الاخر ديال العام، يعني داك نتاع 60 درهم الشهر غتعطيني 700 درهم، وهداك نتاع درهم النهار غتعطيني 390. راه 390 عرفتي شنو هي هادشي بالنسبه لشي واحد اللي كيجمع، راه مخيره. عرفتي ملي كتكون عندك 390 400 درهم هذيك، يعني يمكن لي نزيدها لشي حاجه اخرى، اما نتهلا في راسي ولا نعاون بها حوايج اخرين، نعمر بها حوايج اخرين. هادو هما لي تشالنج اللي درت. ولا رديتو البال بالنسبه لهادي نتاع ستوك، نتاع ستوك من بعد ما ساليت لو موا دمي تقديت فيه لو موا جوان، رفعت الثمن ديالو حيت ما كاينش رمضان والتشالنج نتاع عيد الاضحى اللي غادي يعاونوني. يعني في جوان درت 500 درهم ستوك، وجبيه درت فيها 150، ودرت فيها 300، وسبتمبر 150، واكتوبر 300 درهم، باش تعطيني 1400 درهم في الاخر ديال الشهر الخامس، باش نمشي نعاود نتقدى تاني الخمس شهور اخرى الجايه. وهكذا كداو عليك. بالنسبه لرمضان والعيد الاضحى التشالنج ديالو، العيد نورمالمون غادي يجي في رمضان، غادي يجي في افريل بحال هكاك، وعيد الاضحى جو كخوا سي ماي، يعني يعني جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر ما غاديش نصدع راسي برمضان ولا حتى بعيد الاضحى، ما غادي نجمع لي والو. حتى نوفمبر غادي نبدا نخلي تاني 100 درهم للشهر. هادو هما لي تشالنج اللي عندي، واللي غادي نحاول نجمع فيهم كل مره، يعني كل مره نخلي ليا فيهم واحد لو مونطون اللي يمكن ليا نعاود به. وكل عام غادي كل عام كنحاول ندير ليا لو ميم بروغرام. يعني هاد العام اشنو انا ناويه ندير، اشنو بغيت، اشنو اللي مختلف في هاد العام على العام اللي داز، ومتما كنبدا كنحط السمعيات نتاع التشالنج والحوايج اللي خصني نديرهم. كنحاول ما نزيرش راسي، ولكن بعد ما خصك تزير راسك باش تجمع الفلوس، سورتو الا عندك اغول، الا عندك هدف. الدراري اللي عندهم بانهم بيقراو خصهم يجمعوا الفلوس، سورتو الا بغا يدخلوا شي مدرسه وفيها بزاف الفلوس، اللي بغا يمشي لبرا باش يقرا ولا يمشي يقلب ليه على خدمه، غيحاول يزير راسو، حيت فان دو كونط غيعاونوه له حتى هي راه ما يقدش يبقى شاديتي هكاك. انا ماشي من دوك لي جون اللي كنتسنى العائله ديالتي تعاوني لي، هذا كنحاول نعاون راسي، ولا جات شي حاجه من جهتهم مرحبا، ولكن حتى انا كندير شي حاجه اللي نرجع عليها. ليغا بالنسبه لو دوكيومون هذا هو اللي عندي، لكن نتوما مهتمين ندخلوا نديرو تشالنج اونصومبل، راه ما عندي حتى مشكل. انا غادي نبدا ان شاء الله في هذا الشهر هذا، غادي نبدا هذا ديال غادي نبدا هو اللون نتاع الهاوس، ابخي غادي نبدا نتاع ستوك، غيكون عندي نتاع رمضان ونتاع عيد الاضحى. الكلاود هاد الشهر ما يكون عندي والو. نتاع دو تاع 2 دراهم ونتاع درهم غيكونوا عندي. نتاع 21 نتاع واحد نتاع هاد نسيت ما قلتهاش لكم، وهادي راه كنت بغيت نشري باغ اكزومبل شي برودوي ليا ولا شي حاجه كنجمع لي فلوس. انا صراحه ولا داك لو برودوي انا عارفه شنو برودوي بغيت نشري ب 408 درهم. انا من دوك الناس باغ اكزومبل الغسول ديال الوجه ما كنشريش بواطه وحده، انا كنخلي حتى تكون بروموسيون كنشري واحد ستوك باش هكذا نستعملو العام كامل وفنود كل مره ما نخمم فيه. مثلا قوه التخمام في الحاجه كتضيع لينا لينيرجي. اللهم بنادم حط ورقه وستيلو اشنو غادي ندير اشنو غندير وغادي نشري وصافي سالينا. هادشي انا اللي كنحاول ندير، حيت انا اصلا معكازه باش نضل نخمم في الحاجه، يعني غادي تمشي ليا لينيرجي وما خاصنيش العربي ديك شويه لينيرجي تبقى.
الوغ دون تو لي كا الا كنتو محتاجين اي حاجه ولا لا بغيتينا نديرو دي تشارج بحال هكا ونحمسو واحد يحمس الاخر اي ام ان، انا ما عندي حتى مشكل، وبالعكس تيفرحني حيت كاتبين بان بنادم كيحاول يحل عينيه باش يدير حوايج حسن. الوغ دون تو لي كا جو vous laisse et je vous souhaite une excellente journée. au revoir، الله يعاونكم.